السلام عليكم، واش راكم؟ نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا ملاح وفي صحة جيدة. الى لحقتكم هاد la vidéo مع الفطور نقول لكم صحة فطوركم، الى لحقتكم مع السحور نقول لكم صحة سحوركم. وكما العادة قبل ما نبداو نقولوا بسم الله ويلا نبداو. La recette تاع اليوم سهلة مهله وما فيهاش بزاف les ingrédients. شوفوا هنايا هذاك الروز غليته في الماء والملح ومن بعد صفيته. درت له هنا حبه بيض، انا درت له زوج حبات، مع الاول درت حبه ومن بعد زدت حبه. هاد la quantité اللي درتها انا درت كاس تاع الروز وزوج كيسان تاع الماء، درت حبه بيض، درت المعدنوس، درت وحده جومبو تاع الدجاج، تقدروا ما ديروهاش، وهنا شوية تاع بصل. هنا راح نزيد 3 مغارف تاع الخبز. كما قلت لكم راني درت هنا حبه ومن بعد نزيد حبه parce que ما كفاتنيش هذيك الحبة. هنا جبت الفرماج تاع الباره، هذا اللي يساعدنا parce que هذوك ال portions ما فيش وما يشدش. Voilà هاني زدت هنايا هذيك الحبة deuxième تاع البيض ونديروا الملح. انا puisque درت الجامبو شوية مالح وفي هذيك البنه. نتوما الا ما درتوش جامبو ديروا les épices اللي تحبوهم. ودرت شوية ملح وشوية فلفل كحل. هنا نخلطهم مليح، احنا لازم ندير يدي نعجن مليح. هنا راني جبت الفرماج، تقدروا ديروه داخل la farce كيما تقدروا ديروه دوك تشوفوا كيفاش راح نديرو في الوسط. Voilà عاود جبت شوية la chapelure. دوك ندير كويرات وندير لداخل فرماج. كما قلت لكم تقدروا ديروه داخل la farce، انا ما درتش. Voilà راكم تشوفوا هاو يبان كلش هكذا، ونرمدها في la chapelure. انا راني موجده une sauce blanche نتاع كيما تاع الكباب، شوية بصل، تقدروا ديروا طريفه تاع الدجاج ولا des boulettes تاع viande hachée. انا درت هكا تاع viande hachée والحميصه ومرقه بيضاء. هنا روحوا غير بالعقل حتى تكملوهم كامل، رمدوهم في la chapelure ومن بعد قلوهم. تقدروا تاكلوهم هكذاك، sinon كيما قلت لكم ديروا une sauce blanche. كي ديروا لها la sauce تجي بنينه، ديروها في رمضان كطبق ثاني مور الشوربة. قبل ما تكملوا la vidéo ديروا j'aime و commentaire. هنا نرمدهم كامل في la chapelure، نجيب طبسي ونحطهم ونكملهم كامل. هنا خلاص هاني كملت الحمد لله. شوفوا لي الدنيا كيفاش راهي، الحالة راهي ما تعجبش، لازم نطيبوا من ونغسلوا الماعن من. وهنا كيفاش راهي كي تكونوا تقلوا الدنيا كاع زيوتات. معليش دوك نكمل كامل قليان نقي الحالة. هنا خلاص شوف الكوزينة راهي تشعل شعيل، محلى نقالو كان يبقى. انا كنت déjà غسلت شوية واللي قعدوا كملت عليهم. هنا كيما قلت لكم من قبل درت une sauce blanche، انا درتها هنا بال viande hachée واستقليت معاهم شوية les frites. هادوك les frites تقدروا ديروهم في la sauce ولا تخلوهم هكذاك، وديروا شوية معدنوس. شفت المعدنوس تفكرتو. خلاص لحقنا la fin تاع la vidéo. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا j'aime، abonner للقناة. وبارطاجيوها bien sûr. وعلى خير الى فيديو جديد ان شاء الله. سلام.